سلام البنات، صافا لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ معكم خديجه من مجوهرات اور نيوز. كنبيعو دهب 18 كاره وكنديرو التوصيل في جميع انحاء المغرب وبالمجان. رجعت معكم في لايف جديد، جبت لكم فيه دي زارتيكل جداد زوينين وداكشي اللي كيعجبكم. سلام حبيبات، سلام، مرحبا بكم معايا. يلا البنات اون كومونس، نبداو. سالي الزين. يلا غادي نبدا نوريكم لي زارتيكل اللي عندي اليوم هنا. فوالا عندي هذا كيجي بهذا الشكل في اليد، السداده هنا كتجي اللور، خميسه فيها فوالا وريضه الوسط، كيجي غزال في اللبسه انيق. هذا كيدير 1400 درهم اللي هي 28,000 ريال. داكوغ، شفتو مزيان؟ فوالا هنا عندي هاد لاشين، فيها الطاووس، بوندونتيف طاووس غزال البنات كيحمق. حبيبه الذهب كيدير 430 درهم للغرام حاليا، هو كيبقى يطلع وينزل. فوالا هاد لاشين هادي كتجي غزاله زوينه، اللي الثمن ديالها كيدير 1300 درهم. فوالا كتجي هكا في العنق زوينه، 1300 درهم اللي هي 26,000 ريال. فوالا ندوزو لشان وحده اخرى. كاينه هذه فيها خميسه مشبكه الوسط وفي الجناب فيها الحجر. اسلام اسماء بيان سور حبيبه، بيان سور دهب 18 كاره، مرحبا بك. فوالا شفتو هاد لاشين بوندونتي في خميسه كتجي في العنق بهذا الشكل، كتجي غزاله. الثمن ديالها كيدير 1000 درهم اللي هي 20,000 ريال. فوالا البنات ها البوندونتي. خريشات واخا حبيبه، واخا مرحبا بك. غنوريك كلشي ان شاء الله، تشوفي معايا كلشي. كاينه هاد لاشين هادي فيها دي بوندونتيف هكا كيجيو مشبكين خميسه، وهاد السنيسله وفيها تحت خميسه. فوالا الصوت ناقص بزاف، واخا نحاول نرفع صوتي. حبيبه كنتواجدوا حنا في اسلام اسماء، كنتواجدوا في قصريه الشاويه في سطات. المحل ديالنا سميتو بيجوتري اور نيوز. مرحبا بكم. نقص الصوت، واحد السيده قالت لي بلي الصوت. فوالا هاد لاشين هادي الثمن ديالها كيدير 1500 درهم اللي هي 30,000 ريال. نجيب هاد الشكل في العنق زوينه انيقه. بيان سور حبيبه، مرحبا بك ابتسام. غير اجي عندنا وحتى شي حاجه ما تخسر خاطرك. كاينه هاد لاشين هادي حبيبه زينب، كنتواجدوا في سطات قصريه الشاويه. المحل ديالنا سميتو بيجوتري اور نيوز، مجوهرات اور نيوز.
كاينه هاد لاشين هادي فيها هاد البوندونتيف 3 دي اللي الثمن ديالها كيدير 800 درهم. غزاله انيقه والبوندونتيف صحيح. كتجي بهذا الشكل في العنق. فوالا سلسله غورميت العنق. اوكي حبيبه، ما عنديش باغمي هاد لي زارتيكل غورميت ديال العنق، ولكن تواصلي معنا في واتساب واللي بغيتيها نصيفطها لحبيبتي. عندي نسيمه حبيبه، عندي بزاف ديال لي زارتيكل. الوغ شحال قدي نبقى نلبس وهذا، غير تواصلي معايا في واتساب ونصورهم لك في عنقي. داكوغ حبيبتي، مرحبا بك. فوالا كاينه هاد السلسله هادي بهاد البوندونتيف، واحد فيه الحجر وواحد لا. فوالا كتجي زوينه حتى هي في العنق، خفيفه. الثمن ديالها حتى هي كيدير 800 درهم اللي هي 16,000 ريال. فاتي وي حبيبه، هادشي ذهب 18 كاره. مرحبا بك حبيبتي. الوغ ندوزو لديشين وحدين اخرين. كاينه هاد لاشين فيها هاد البوندونتيف خميسه 3 دي. السلاسل ديال الحضور هما ما عندناش دابا، ولكن غيكونوا عما قريب ان شاء الله. زينب مرحبا بك. باغ 3 او بلون روز اي جون. عايش ما عرفتش شكون اللي بغات كتسولني على 3 براسلي او بلون روز اي جون. غيكونوا ولكن عما قريب، ما عندناش دابا حاليا. لا بلا عماره سلسله العماره. شنو سلسله تكون رقيقه؟ سلاسل بغيتي سلسله بالعماره تكون رقيقه. كاينين تواصلي معنا في واتساب. مرحبا بك، نصيفطوا لك كاع لي زارتيكل اللي كاينين واختاري انت اللي يعجبك، وان شاء الله حتى حاجه ما تخسر خاطرك. فوالا هاد لاشين هادي فيها بوندونتيف خميسه 3 دي. الثمن ديالها كيدير 700 درهم. فوالا مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم. لا صفصفتي 84. لا ما كنديروش توصيل خارج المغرب، كنديرو توصيل غير في جميع انحاء المغرب، بارتو او ماروك، وبالمجان. واش كديرو؟ بيان سور كنديرو لا ليفريزون غراتوي. كنديرو لا ليفريزون غراتويتمون، توصلك لا كوموند حتى لدارك. غورميت الاناناسه الكبيره كاينه حبيبتي، كاينه. مرحبا بك، تواصلي معنا في واتساب. انا اختي سلام. النمره كاينه في انستغرام محطوطه. دخلي وكاينه لو كونت غادي تلقايها كاينه. في اي نمره تواصلتي معاهم فيها ولا هضرتي معاهم فيها غادي يجاوبوك. صفصفتي مرحبا بك عندنا في المغرب، غادي تنورينا، وان شاء الله نتسناوك وتجي عندنا ونديروا لك كاع داكشي اللي يرضيك ان شاء الله تكوني ساتيسفيت. حلقات الفين كليف. اوكي انا نشوف. عندي هاد لاشين هادي بهاد البوندونتيف 3 دي سيركل دويره صغيره. الثمن ديالها كيدير 700 درهم. فوالا زوينه خفيفه. فاتي وي بيان سور حبيبتي، بيان سور ذهب حقيقي. 18 قراط كاينه حبيبتي، كاينه في لو كونت. النيميرو كاين في لو كونت، ما حاطينوش هنا ايبانغلي، ولكن كاين في لو كونت. غتدخلي لو كونت ديال بيجوتري اور نيوز غتلقاي
3 numéros ولا 2 numéros. بيان سور كذهب، بيان سور ذهب 18 كاره. كاينه هاد لاشين هادي فيها هاد البوندونتيف ايه قرانيه زويونه غزاله وصحيحه. الثمن ديالها كيدير 700 درهم اللي هي 14000 ريال البنات. فوالا. كاينه هاد لاشين فيها بوندونتيف شانيل مودرن غزاله غزيوله خفيفه. هادو فوالا هاد كيتلبسوا بشكل يومي. حتى هي الثمن ديالها كيدير 700 درهم اللي هي 14000 ريال. فوالا كتجي في العنق بهذا الشكل. ما غاديش يبان لكم كاين شويه الظلام مي بون. مرحبا بكم، مرحبا بكم البنات. كوكو كوكو فاتي حبيبه، مرحبا مرحبا البنات. كنبغي نذكركم كنتواجدوا في مدينه سطات قصريه الشاويه. المحل سميتو بيجوتري اورنيوز. كاينه هاد لاشين هادي بوندونتيف فراشة فيها حجيرات. الثمن ديالها كيدير 900 درهم اللي هي 18000 ريال. غزيوله وصحيحه. فوالا البنات كتجي بهذا الشكل في العنق وعاديه العين. لي مارياج. مرحبا حبيبتي، مرحبا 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 حبيبتي. كاع اللي خصها شي حاجه غير تواصل معنا في واتساب. طنجة يونس مرحبا بك يونس. لا ليفريزون زعما لطنجة بيان سور. مرحبا مرحبا. تواصل معنا خويا في واتساب وان شاء الله اللي بغيتيها واي ارتيكل اختاريتيه غادي نصيفطو لك يوصلك حتى للدار. وكاع اللي عجبتها شي حاجه تسكرينيها البنات وتواصل معنا عبر الواتساب. ولكن هاد لاشين بهاد البوندونتيف هادو دويورات فيهم، كاين اللي فيهم الحجر وكاين اللي ما فيهمش. الثمن ديالها كيدير 900 درهم اللي هي 18000 ريال. اختي الذهب كله حاليا كيدير 430 درهم للغرام. البنات غندوز معكم دي شين اللي بدي بوندونتيف اللي وحدين اخرين اللي غزالين. سلسله نيلو كاينه حبيبتي، كاينه اللي بغات سلسله نيلو كاينين موجودين حلقات. واخا حبيبتي انا غنوريك دي زونسومبل معاهم حلقات واخا. مرحبا. كاينه هاد لاشين هادي بهاد البوندونتيف هازه الولد ديالها البيبي ديالها وفيها من الوسط حجيرات كتجي فنه وكتحمق وغزاله. الثمن ديالها كيدير 1100 درهم اللي هي 22000 ريال. كتجي غزاله البنات في العنق. فوالا. وعندي هاد لاشين هادي بهاد البوندونتيف. مرحبا صفاء حبيبتي، مرحبا. واخا حبيبتي انا غنوريك حلقات. ولا عندنا هاد لاشين هادي بهاد البوندونتيف. هاد البوندونتيف انا البنات حمقني غزال. فوالا وصحيح على شكل ورقه ديال شجر. فوالا. الثمن ديالها داير 1100 درهم اللي هي 22000 ريال. كتجي في العنق بهذا الشكل هذا غزاله. كاينه البنات هاد لاشين هادي
لي مارياج واخا حبيبتي واخا لي مارياج ما عنديش باغمي هاد لي زارتيكل، ولكن تواصلي معنا في واتساب غنصيفط لك كاع لي زارتيكل. شحال توصيل احبيبتي لا ليفريزون غراتوي فابور، توصيل بالمجان البنات فين ما كنتي في المغرب. كاينه هاد لاشين هادي بهاد لي بوندونتيف دويورات، وفيها هاد السنيسلات هادو من التحت غزاله، كتجي في عنق كتحمق. الثمن ديالها حتى هي 1100 درهم اللي هي 22,000 ريال. فوالا كتجي بهاد الشكل هذا. ماشي كاميرا دابا يمكن واخا داكوغ. نكملوا البنات. البنانه رقيق شحال؟ اونصومبل بنانه رقيق. حفيظه حبيبه بقاي معايا اللي كتسول على اونصومبل بنانه رقيق، غادي نوريهم لك دابا. هما عندي في لي زارتيكل بوندونتيف بوحدو. اي بوندونتيف عجبك حبيبه سكريني وصيفطي في واتساب. كاين هاد لاشين بهاد البوندونتيف، هازه الولد ديالها في وسط الدائره اللي فيها حجيرات. الثمن ديالها حتى هي كيدير 1100 درهم اللي هي 22,000 ريال. فوالا كتجي بهذا الشكل. مارياج بنانه واخا حبيبتي واخا خلي لاباج. كاينين لي مارياج تواصلي معنا في واتساب صيفط لك كاع داكشي اللي بغيتي. لا باك كلو تواصلي معايا في ما عنديش هنا باغمي لي زارتيكل. تواصلي معايا في واتساب غادي نصيفط لك كاع لي باك ديال كلو. فيه كاين اللي فيه حجيرات كاين اللي سامبل ونقول لك لي بري ديالهم. فوالا عندي هاد لاشين هادي بهاد البوندونتيف دائره فيها الحجر في الجناب وفيه كلي الوسط فيه ساروت على شكل قليب. الثمن ديالها كيدير 1100 درهم البنات اللي هي 22,000 ريال. حبيبه سناء كنتواجدوا في مدينه سطات قصريه الشاويه بيجوتري اورنيوز. المحل سميتو بيجوتري اورنيوز. عندي البنات هاد لاشين هادي فيها دي بوندونتيف مختلفين. فوالا 5 ديال لي بوندونتيف. فوالا كيجيو مختلفين والسنسله غليظه شويه وزويونه وكتجي في العنق غزاله. كتجي بهذا الشكل البنات في العنق. فوالا الثمن ديالها كيدير 1900 درهم اللي هي 38,000 ريال. فوالا كوكو البنات، مرحبا بكم. فوالا عندي هنا هاد لاشين حتى هي فيها جاكوار بوندونتيف جاكوار
وحجيرات في اللوانه البنات. الثمن ديالها كيدير 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. الثمن ديالها 26000 ريال البنات. زيزو شنو واخا خويا نجاوبك، شنو بغيتي تعرف؟ طول السناسل، طول السنسله. واخا انا غادي نلبس لك هذه وغادي تشوف تشوف الطول كيختلف. فوالا شوفوا هذه كيفاش كتجي في اللبسه. شفتيوا البنات؟ كاينين الحلقات البنات، كاينين موجودين، مرحبا بكم. كاتي كاينين الحلقات. كريمه بيان سور حبيبه بيان سور كذهب 18 كاره. وين نجاوبك اختي؟ اوكي مرحبا فوالا الطول ديال هاد السلسله كيجي هكا. الثمن ديالها هادي كيدير 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. لي باك دو مارياج واخا حبيبتي. نيميرو البنات محطوطه في لو كونط. غادي توصلوا معنا في واتساب. اي حاجه بغيتوها مرحبا والف مرحبا. عندي هاد لونسومبل هذا حلقات والبوندونتيف كيديروا 1800 درهم البنات. 1800 درهم البنات، 36000 ريال. غزالين بحجره خضراء وفيهم الحجر هنا فوالا كيما كتشوفوا معايا. ألف وثمانمية درهم، 36000 ريال. عندي البنات هاد لونسومبل هذا ديال فان كليف فوالا غزال كيحمق. هنا كاين الحجيرات. الثمن ديالو كيدير 2200 درهم. 2200 درهم اللي هي 44000 ريال البنات. مرحبا بكم. واخا مريم اختي مريم، ها هو اونسومبل 3D الحلقات والخاتم والبوندونتيف كيدير 2200 درهم اللي هي 44000 ريال. فوالا اونسومبل 3D كيدير 44000 ريال. الخاتم كيجي بهذا الشكل في اليد، زوينين غزالين. فوالا البنات مرحبا أميرة، مرحبا. ايمان نجاوبك يا ايمان، شنو حب الخاطر حبيبه؟ اونسومبل بالبغاسلي ما عنديش باغمي هاد لي زارتيكل، ولكن غيكونوا ان شاء الله في اللايف الماجي. اللي سولتني على لونسومبل ديال البنانه رقيقه، ها هو حبيبتي لونسومبل ديال البنانه رقيقه، ها هو الثمن ديالو كيدير 1600 درهم.
وعندي هذا حلقات او بوندونتيف، الثمن ديالهم كيدير 1500 درهم، 130 الف ريال. غير تواصلي معنا حبيبه، تواصلي معنا في واتساب ان شاء الله يكون خاطرك. هادو كيديروا 1400 درهم، 28 الف ريال. هادو كيديروا 1600 درهم، 32 الف ريال. وكاينين هادو فيهم هنا دي بول ذهب، وكيجيو كيجيو في اليد هكا بهذا الشكل زويونين، كيديروا 300 درهم، وفيهم كاع لي كولور. وكاينين حتى هادو حتى هما 300 درهم. وكنبغي نذكركم البنات باللي كنتواجدوا في مدينه سطات، قصريه الشاويه، بيجوتري اورنيوز. كنبيعوا الذهب 18 كاره، وكنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك، كنديروا التوصيل في جميع انحاء المغرب بالمجان. مرحبا بكم والف مرحبا.